السلام عليكم مشاهدينا الأعزاء ورمضان مبارك. اليوم وصفتنا مطلوب كتير وخاصة لشهر رمضان مبارك للسحور للإفطار. خبز طري رح نعمل له شكل على ذوقي أنا 3 أشكال مميزين رائعين. خبزة من جوا هشة خفيفة، نكهتها رح تكون كتير رائعة، ريحتها رائعة. مشاهدينا الأعزاء ما تتخيلوا قديش هيدي الوصفة فيكم تتناولوها مع الجبنة مع اللبنة حتى مع الأطباق المشاوي، كتير رح تكون طيبة. خليكم معنا لآخر الحلقة لأنه حلقة كتير قيمة ومفيدة لكم. ما تنسوا الاشتراك وخلونا ننتقل هلأ لنحضر هيدي الوصفة الطيبة. بداية بوعاء عميق بدي احط الحليب الفاتر او بسخنه شوي، ما يكون كتير سخن ولكن شوي اكتر من فاتر بشوي. وهلأ بدي اضيف الزبدة الدائبة، زبدة حيوانية مش مارجرين، وايضا بدي اضيف الخميرة الجافة الفورية، ومن بعدها بدي اضيف السكر. هلأ بدي احرك هيدي المكونات بشكل جيد مع بعضها لتمتزج. من بعد ما احركهم بدي اضيف طحين متعدد الاستعمالات، وبدي ارجع اضيف الملح. وهلأ انا بدي اضيف السمسم لهيدي العجينة لاعملها طعمة طيبة كتير. من بعد ما اضيف السمسم بدي اخلط هيدي المكونات بالملعقة بداية. هلأ اذا عم اشتغل على العجانة بدي اعجنهم مباشرة. شوفوا عندي كمية المي لازم تكون هيدي العجينة شوي بتلتصق، وهيدا سر نجاحها كمان. هلا بدي اعجن هيدي العجينة على اليد، بدي اعجنها لمدة تقريبا 6 دقائق مشاهدينا، وقت طويل شوي. هلا اذا على العجانة كمان نفس الوقت بعجنها بشكل جيد لا تنعم عندي. شوفوا كيف عم تلتصق، لازم تكون هيك. ما بضيف الطحين، بستمر بالعجن لا تتماسك عندي هيدي العجينة. هلا بوعاء بدي احط زيت، ما بحط طحين بحط زيت. ومن الاعلى بدي ارجع كمان احط شوية زيت بدهنن عليها. بغطي هيدي العجينة وبتركها ترتاح بحرارة الغرفة لمدة ساعة ونصف. بعد ساعة ونصف شوفوا كيف عندي صارت هيدي العجينة. لازم التخمير يكون طويل، رائعة جدا. بدي شيلها من قلب هيدا الوعاء لا جهزها. اذا بوضع هيدي العجينة على الطاولة وبدي اعملها شكل لقطعها ل3 قطع، وبيرجع الأحجام حسب رغبتكم. هلا من بعد ما شكلتها تقريبا بشكل متساوي بدي اقطعها. شوفوا قديش حلوة هيدي العجينة، خمرانة رائعة، شي كتير طيب رح يكون. بقطعها ل3 قطع تقريبا نفس الحجم، وبحصل على قطعة وبعملها بهيدا الشكل، شكل دائري. وشوفوا عندي هيدي الطريقة اللي لازم اتبعها لأعملها ارتفاع بهيدا الشكل. من تحت بضغط على هيدا النحو. هلأ العجائن صاروا عندي جاهزين، بدي غطيهم واتركهم 25 دقيقة بحرارة الغرفة. من بعد ما غطيهم رح يرتاحوا عندي شوي. هلأ بدي باشر برقهم. بضغط على هيدي العجينة اولا لاعملها شكل دائري تقريبي، ومن بعدها بباشر برقة. طبعا لازم تكون هي سميكة، ما برقة كتير واطية، لازم تكون سميكة. هلأ بوعاء في بقلبه زيت، كباية أو كاسة ببل أطرافها بالزيت. بمنتصف العجينة بحطها وبكبسها شوي. شوفوا عندي هيدي الطريقة، بكبسها بهيدا الشكل.
وعندي مقص كمان مبلول بالزيت، بدي اقطع على هيدا النحو. شوفوا عندي هيدي التقطيعة كتير حلوة. مستمر بالتقطيع، وبدي انتبه انه ما اقطع العجين، يعني بخلي المكان المروس بعيد عن بعضه مثل ما عم تشوفوا، مشان ما تنقطع عندي العجينة. هيدا الشكل صار عندي جاهز. شوفوا محلاه، بضغط بالكباية. طبعا برجع بحطه على صينية، وبرجع بضغطها شوي، صينية ورق زبدة من تحت. هلا في يقوم بهيدي الخطوة على الصينية مباشرة إذا كانت عندي كبيرة وبتريحني بالشغل. هلا الشكل التاني كمان رح تشوفوه عندي. الشكل التالت بكاسة صغيرة، بدي اعمل دائرة بالنصف. بدي انتبه انه ما اقطع هيدا العجين بس بكبسه. ولا اعمل هيدا الشكل كمان، رح تشوفوه عندي، راقبوه معي هلا. من بعد ما انتهي من هيدا الشكل كمان برجع بصغر القطع ليصيروا عندي بشكل مروحة تقريبا. برجع بضغط. هلا بدي اوضعهم على صينية. شوفوا ما احلاهم، اشكال حلوة. بدي ادهنهم بخليط فيه بقلبه بيض وحليب وشوية ملح وشوية فانيليا. فيه يحط شوية قهوة أو نسكافيه بقلب هيدا الخليط على الخفيف، سبق وعملتها بفيديو قبل. بدي رش السمسم عليهم، وأيضا كمان بدي أرجع رش حبة البركة، وبدي أستعمل كمان اللوز المقشور. والوجه كله حسب رغبتكم، شو بتحبوا انتو بترشوا عليهم. من بعدها برجع بدهنهم بشوية خليط البيض ليلتصقوا بشكل جيد. نرجع بنغطيهم بشكل جيد، بنتركهم ليختمروا عندي تقريبا شي 40 ل 45 دقيقة كمان ليكبروا، وبيكونوا عندي جاهزين ليدخلوا على الفرن. قبل الفرن بدهنهم كمان بخليط البيض على الخفيف. هلا من بعد ما خمروا هيدول الخبزات تقريبا، يعني شبه ضاعفوا حجمهم، خلينا نقول خليناهم يرتاحوا بحرارة الغرفة 35 ل 40 دقيقة. هيك صاروا هيك فلافي وحلوين. بندخلهم على فرن محمى مسبقا درجة الحرارة 180 سلسيوس. بدنا ننتبه لشغلة من الأعلى والأسفل. بتعرفوا وقت اللي بندهن بيض اللون فجأة بيتلون عندي، فبدي خلي الحرارة معتدلة، يعني حتى لو 175 170. إذا فرني غاز بدي انتبه شوي خففها ليتلونوا على الرواق ويستووا على الرواق. تقريبا رح ياخذوا لهم شي 16 17 دقيقة حسب ما أخذوا معي أنا، مع المراقبة. خفف النار من تحت ومن الأعلى مشان ما كتير يقسى عند الخبز لأنه الحرارة بتأثر عليه. وهلأ بنقدمهم بعدها مباشرة. بس يظهروا عندي من الفرن بدهنهم بالزبدة. هيدي بتطري الخبزة من الأعلى وبتعطيها نكهة. هي خطوة مهمة مشاهدينا. شوفوا قديش هيدا الخبز رائع، ريحته شهية جدا، ولا أروع من هيك. شوفوا قديش هو كمان طري وبحافظ على حاله، والداخل ولا أروع من هيك، خفيف وهش ولذيذ. شو خفيف، شو رائع. بسم الله الرحمن الرحيم. شهي جدا. انا استقصدت انه محليه
يعني أنا ما حطيت كمية سكر فيه كتير لأنه بتتناولوه مع المالح مع كل شي، هيك بصير تمام. ما تكتروا فيه السكر. رائع جدا. مقادير هيدي الوصفة أسفل الفيديو رح تكون. إلى حلقة مقبلة من مطبخ شيف أحمد.